عسلامة الناس الكل، انا اليوم باش ندخل بكم لهميلة. به هذا ال showroom، هو ذا من هنا المعمل وهذا ال showroom منين تدخل، باش نوريكم les articles. بسم الله، هذا ال showroom يبدا هكا. ايش قولكم؟ هو mat noir، فما هذوما، فما les premiers choix، deuxième choix. شوف مرحبا. شوف هذايا، شوفوا الكيسين، هذايا mat، هذايا زادا mat، فما laminé، هذوما نتاع les bougies parfumées. شوف هذوما، شفت، تنجم تحطو في ال four والا تحطو فيها الماكله. هذايا حاسيلو المعمل. شوف مسحنا هذه مش كيما صحنك عمر، ولا كبير، ما نعرفش قداش هذا، ما شاء الله كبير هكا. فما 20%. شفت هذوما les soupières هكا. شوف les bols saladiers محلاهم. شوف ال bol ذي الكبيرة ما شاء الله. السيلو تجي لهنا، شوف محلاه هذا. شوف هذايا فيه 30%، محلاه يقتل، من داخل laminé، من برا هكا mat احرش، محلاه بالزيادة متاعو. شوف محلاها محلاها محلاها. شوف هذيا محلاها. شفت هذيا كبيرة راهي، ما تجيش متاع soupe، تجي متاع salade حاجة. بس حنا هذوما شو محلاهم يقتلوا. شو محلاها هذيا كبيرة، هذيا saladier، نجم تحط مقارونة أي حاجة، ولا الجاري زادة، ولا متاع ال soupe يعود ال soupière. شوف هذوما محلاهم، وأسوام bien sûr أرخص من برا. شوف هذيا محلاها تقتل، هذه محلاها. كلهم يهبلوا هذوما، تلقاهم troisième choix، deuxième choix. شوف محلية هذه، تجي ديكور تقتل. هذوما شوف هذوما les pichets. شوف اسيلو لهنا كل شيء تلقاوه. وتوا باش نوريكم مشترياتي البسيطة من هميلة. ما شريتش برشا حاجات، شريت يعني انا عندي déjà شاري من قبل من هميلة، باش نوريكم شنو شريت exactement. على فكرة كيف ما وريتكم عاملين برومو، عاملين 20، 30 et 40%. هما déjà يحطوا لكم في l'emballage. شريت هذايا، شو محلاه، هذا. شريت هكا bol محلاها، تجي salade، تجي اي حاجه، انا عجبتني على الاخر. وشريت bol غارقة، هذيا كبيرة هي وغارقة محليها، كلهم في ال bleu. وشريت هذيا زاده هاي. شوية هكا كبيره. هذه قلت انا نتاع عجة ولا حاجه، كي عجة مرقاز ولا اللي هي محلاها. ما عنديش يعني واحدة هكا. وش نوريكم هذوما، خديت منهم زوز، خديت هكا شو محليهم صغيرونين هذوما متاع سلطة مشوية، متاع حاجة كي هريسه ولا حاجه. خديت منهم زوز هكا. وخديت هذا صحنة هذوما، خديت زوز. خديت متاع pour couple انا، خاطر انا عندي déjà service de 12 12 de chaque يعني، و service pour six personnes. وخديت هذيا كبيرة، شو ما كبرها كبيرة راهي على الاخر. شو حسيلو انا خديت هذوما، قلت نحط فيها هكا، نحط par exemple هكايا sauce aux champignons avec escalope تلقى pour deux personnes هكايا محليها هكا، شو محليها هكا. ou bien في هذا ال bol هذي هذايا شو محليها. ان شاء الله عجبوكم هذوما. حزيلو انا تكلفوا لي plutôt قداه 75 دينار. هذوما فيهم 20% في المعمل نتاع هميله. راني خديت من المعمل كيف ما وريتكم. باش نوريهولكم sur table باش يكون هكا واضح ال couleur نتاعو وكل شيء. شوف محلاه، شوف ال bleuté نتاعو محلاه. شفته هذوما اللي خديت منهم زوز، وهذوما زوز، هذوما محلاهم هذوما هكا، ونستحقوهم يعني في اي حاجة نتاع petit déj نتاع سلطة مشوية وكل شيء. هذه محليها راهي كبيرة هيكيه، محليها محليها. هذيا نجم نحطوا فيها عجة زاده وكل شيء. هذه انا ال bol عجبتني على الاخر، شو محليها، شو ال bleuté نتاعها محليهم محليهم، انا عجبوني على الاخر. en plus تويكا موجودين سي لما شفت هذوما هكا صحان كيف وكل، وهذيك محليها. حسيلو ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog، وان شاء الله كان جات فرصة اخرى نوريكم. bye bye. وكما تشوفوا tellement عجبني برشا، حسيته باش يزين الطاولة، استعملته في حفلة صغيرونة والحمد لله قال عليه كلمة باهية، زدت عملت عليه جو. وهكا نكونوا كملت معاكم ال vlog. ما تنساوش باش تعطوني رايكم وتشجيعاتكم، j'aime و abonner، وان شاء الله نتلقاو في فيديو جديد. bye bye.